السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فيديو النهاردة هنعمل منيو متنوع لأكلات الأسبوع. هنبدأ بمكرونة وبانيه. صلصة المكرونة عبارة عن معلقتين زيت وعليها عصير من الطماطم وقرن فلفل أحمر عشان يحمر معانا الصلصة وملح وفلفل أسود. حضرت البطاطس وقطعتها كده ونقعتها في المية شوية وحطها في مصفى الصفا. هقلي دور بطاطس قبل ما البانيه، بقلي البانيه عشان يبقى كده استغليت الزيت. لما اجي احط البطاطس بحطها من قدامي كده وما ما برميهاش في الطاسة. بحطها بالراحة عشان الزيت ما يطرطش علينا. نرجع تاني للصلصة. بقلبها كويس واسيبها لحد ما تتسبك، وبقلب البطاطس في الزيت، بغلف كل بطاطساية في الزيت عشان تتحمر كويس. بعد كده بزود كيس من الشوربة على الصلصة واسيبهم مع بعض لحد ما يغلوا. بزود معلقة من ربع معلقة من السبع بهارات وربع معلقة من بودرة الديمي جلاس، وازود بعد ما الصلصة غليت بزود كيس مكرونة، وبزود 2 قرن فلفل أخضر حتت صغيرة كده. أي حاجة بقى بصلصة لازم تتقلب من حين لآخر كده عشان القاعدة ما تاخدش أي لون من تحت. ده البانيه تبلته ببصلة مبشورة، وهزود بيضة واحدة للكفر الخارجي، وهزود معلقة من السبع بهارات وبقلبهم مع بعض كده بإيدي كويس، وأعمل لهم طبقة خارجية من الفيجيتار. البصل أنا مش هشيله عن البانيه عشان هو اللي هيديله طعم أغنى. بحط بقى البانيه في البقسماط. وهحطهم في الطاسة عشان يتحمروا حسب ما الطاسة تاخد مني. بعد ما الجنب ده استوى كده وخد لون خفيف بقلبه على الوجه التاني، وبشيله كده بعد ما استوى. مفروض في مصفى عشان يتصفى من أي زيت فيه. دي المكرونة بعد ما استوت بقلبها كده عشان تبقى مفلفلة وأعرف أفرغها في الطبق. المكرونة اللي بالشوربة دي من أسهل أنواع المكرونة وأنجزها عشان كله بيتعمل في حلة واحدة. يعني حطينا الصلصة وبعدين الشوربة وبعدين المكرونة كلها في حلة واحدة. وده البانيه بعد ما كله استوى، والبطاطس بعد ما اتحمرت، وأي نوع خضار عندنا نزوده جنب الأكل. ده يعتبر غدانا اليوم السبت. يوم الحد بقى هنطلع حتة جبنة حادقة. اعملوا الجبنة دي بقى جنب أي نوع خضار زي البطيخ، الشمام، الأناناس، أو العنب. جنب أي حاجة بتبقى حلوة طول الصيف. طلعت حتة من الجبنة الحادقة وبهرسها بالشوكة كده قبل ما احط عليها أي خضار. هزود عليها طماطم بقطعها كده حتت صغيرة. بس الطبق ده برضو ان هو يعني سريع ورخيص، وهيرمي معانا كتير. يعني هي حتة جبنة واحدة وبنزود على خضار كتير، فربنا بيبارك في الكمية. من أقل حتة جبنة بنزود عليها خضار عشان هي الجبنة بتبقى حادقة أوي، فهي أساسا بتبقى محتاجة خضار كتير.
زودت عليها فلفل. بارد او حامي. هزود خيار. ده بقدونس، بقطعه كده عليها. ينفع بقدونس او كزبرة خضرا. طبق الجبنة ده ينجز معانا. المفروض يبقى عندنا برطمان الجبنة الحادقة ديت، ينفعنا وقت الأزمات لأي وقت. هفرق بقى مكونات الطبق ده في طبق أوسع عشان الطبق اتملى اوي على آخره. بعد كده هزود زيت، أي زيت عندنا. وآخر مكون معانا وهو الطحينة. بنقل بقى طعم الجبنة لحتة تانية. بيخلي طعمها أحلى وأغنى. ياريت تعتمدوا الوصفة دي عندكم. طريقة الجبنة دي جميلة جدا. نزود معاها بقى أي نوع خضار وأي نوع فاكهة في أي وقت وفي أي يوم. بتبقى جميلة أوي الوجبة دي. عايزين تزودوا حاجات تانية زي بتنجان، فول، أي حاجة ممكن تزودوا جنبها. هنخش بقى على اليوم التالت وهنعمل فيه العجة. عملنا فيه عجة وفول وعملت عصير وقدمت جنبها قتة. أول حاجة في حلة كده على البوتاجاز حطيت حتة زبدة. ينفع العجة تنفع بزيت أو بزبدة أي حاجة. وفرمت بصلة في الكبة. اللي خلاني افرمها ان انا عايزة كل مكونات العجة تبقى ناعمة. مش عايزة الاقي فيها قطع كده، تبقى كلها قطعة واحدة. بحط البصل بقى على النار لحد ما يدبل. بزود عليه ملح كده عشان يدبل اسرع، ملح وفلفل اسود بس. وبزود راس توم بعد ما ضربتها في الكبة. بقلبها كويس كده لحد ما تدبل خالص. بعد كده بزود عصير من الطماطم واسيبهم مع بعض لحد ما تتسبك شوية. ده شكلها بعد ما غليت شوية. هزود قرنين من الفلفل الأخضر. وبعد ما غليوا مع بعض هطفي عليها واسيبها تبرد شوية. بعد ما تكون يعني بقت دافية كده بجيب كام بجيب ربطة من البقدونس وبخرطها كده على الصلصة.
لازم الصلصة تبرد معانا شوية، يعني نعملها ونركنها شوية على ما الصلصة تبرد عشان ما نيجي نحط البيض عليها ما يستويش في قلبها، فلازم ضروري الخطوة دي في العجة المصري. ما نيجي نعمل الصلصة نسيبها تبرد ونحط لها بقدونس بقى كتير، بتبقى حلوة. الوصفة دي مبتحتاجش غير ملح وفلفل اسود بس. هقلبهم مع بعض كده عشان عايزة البقدونس يدبل جوه الصلصة. انا جبت البيض وضربته في الخلاط. انتوا ممكن تعملوه على ايديكوا بقى بشوكة كده لو مش عايزين تضربوه، بس انا قلت الخطوة ديت هتنعم معايا البيض ومش هيبقى فيه اي كتل لا صفرا او ولا بيضة، وكمان هينجز معايا اما اجي احطه بقى هيتقلب بسرعة، بحيث البيض ما يستويش وهو في الحلقة على الصلصة وهي سخنة. انا حطيت 8 بيضات، بيض بلدي كان صغير كده، انتوا ممكن تحطوا 5 يبقى حلو قوي على الصينية دي. والبيض في الخلاط كده زودوا رشة فلفل اسود، مهمة مع البيض الكتير ده. بضيف البيض بقى على الصلصة كده والبقدونس وبقلب بسرعة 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 عشان البيض ما يستويش معايا آه، في الحلة. في الوقت ده يكون بقى محضرة صينية وحاطة فيها معلقة سمنة، بنحط الصينية على البوتاجاز، على عين البوتاجاز كده، على ما السمنة أو الزيت يسيح في قلبها، يسخن في قلبها كده، وبعدين بنصب عليها الخليط وندخلها الفرن على درجة حرارة أوسط، على فرن أوسط، يعني الشبكة تبقى في النص، ودرجة الحرارة برضو وسط، يعني يا إما 180 أو وسط. قدمت بقى مع العجة كده قتة، وهعمل جنبها طبق من الفول. احط اول حاجة طاسة الفول على البوتاجاز لحد ما الفول يغلي، بعد كده هزود ملح وكمون وكزبرة ناشفة وبهارات. بهارات كاري، مش البهارات اللي هي السبع بهارات. وهقلبهم مع بعض الأول، وبعدين هزود طحينة وزيت حار وليمون. هي العجة اساسا ما كانتش عايزة حاجة جنبها، بس انا قلت طبق اضافي كده. يا رب المنيو ده يعجبكم، وتاخدوا منه افكار، هي اغلبيتها اكلاتها اقتصادية آه، وتفتح النفس. زودت بقى مع الاكل ده عصير مانجا على ما العجة تطلع من الفرن. من الاكلات الجميلة والمشبعة. تالت يوم بقى او رابع يوم ان شاء الله. ده بتنجان وبطاطس وعسل على طحينة، عيش وجرجير. البتنجان بقى دلوقتي كتير ورخيص، فلازم ناكل منه على قد ما نقدر، نعمله بقى التحديقة كده وبيبقى حلو، طبق جانبي أو رئيسي جنب الأكل. فده برضو عشان حيرة الأكل كل يوم، أنا قشرت البطاطس كده.
هقطعها بقى واقطعها لشرايح كده طولية، وبعدين هنقعها في المية. برضو لو هنقلي بطاطس وبتنجان بنقلي البطاطس الأول، عشان بعد البتنجان لون الزيت بيتغير بيسود. بعد البتنجان والفلفل لون الزيت بيسود، فلازم البطاطس تتقلي قبل البتنجان. يبقى هقلي دور بطاطس، وبعد كده البتنجان بقى براحتنا نقليه. في طاسة سخنة على النار هنزود الزيت. البطاطس بقى ممكن تكبلها كيس بهارات البطاطس، ده بيخلي البطاطس حلوة، وبيشجع العيال انها تاكلها. هي كده كده العيال بتاكلها، بس يعني حلو كيس البهارات حلو برضه. يبقى نوعتلكوا في الاسبوع دوت وجبات تانية غير اللي انا كنت بعملها قبل كده. فيا رب تعجبكوا وتاخدوا منها يعني فكرة او اتنين في وجبات الاسبوع. بنقلب البطاطس بقى في الزيت كده، عايزة كل بطاطساية تتغلف بالزيت عشان تتحمر كلها. ده البتنجان بقى اللي هو البتنجان المخدد هو الطويل، بقطعه كده وهحمره في الزيت بعد البطاطس. دي البطاطس وهي على البوتاجاز. بطلعها بقى وبحطها في مصفى، هحطهم الاتنين في مصفى جنب بعض، البطاطس والبتنجان، لحد ما يصفوا زيتهم خالص. البطاطس الأولانية طلعتها، وبعد كده هنحط دور البتنجان يتقلي. نستغل بقى حاجات الصيف زي البتنجان والبامية والملوخية، الحاجات دي نعملها ننوع يعني في الأكلات بتاعتنا. هقشر توم بقى عشان الدقة بتاعت البتنجان. الدقة اللي عملتها البتنجان دي خلته جميل. ياريت على طول أي بتنجان تقلوه تعملوله دقة، ما تسيبوش يعني من غير دقة كده. طيب لو احنا قلينا البتنجان ومثلا مش هناكله دلوقتي، ما بيتحطش عليه الدقة بقى في ساعتها، إلا ساعة ما نيجي ناكله. يعني هنقليه، وساعة ما نيجي لو هنركنه يعني البتنجان لوحده والدقة لوحدها، ساعة ما نيجي ناكل بنحط الدقة بقى على البتنجان. ده البتنجان بعد ما اتقلى هحطه في المصفى بقى يصفي من الزيت خالص. الدقة عبارة عن توم فلفل طماطم، كمان لو قرن فلفل أحمر كده حامي أو بارد، وملح وكمون وليمون وخل، ورشة من بهارات الكاري. احطهم بقى في الكبة كده عشان انا عايزاها ناعمة، وممكن لو معندكوش كبة تضربوها في الخلاط بتبقى حلوة برضو. لو عاملين كمية بتنجان كبير، حتى في المحلات بيعملوها في الخلاط. برص البتنجان كده في الطبق، مش عشان هو بتنجان بقى انا عامله معاملة سيئة،
رصيته بقى كده، وكنت عايزة ارص كمان طبقة تانية عليه، بس قلت لأ عشان يبقى نحط الأول الدقة، ولو عايزين نحط تاني الطبقة التانية هنبقى نحط، فعشان كده شلت تاني من عليه الزيادات يعني. شايفين الدقة حمرا وجميلة، وخلت البتنجان طعمه جميل. ده طبعا طبق البطاطس اللي بيتنسف في ساعتها، وزودت عسل وطحينة وجرجير وعيش، وده كان غدانا اليوم التلات. الجرجير بقى نتعود كده نوقفه في برطمان، منحطهوش على طبق عشان بيبقى تحته مية كده وبيبوظ بسرعة، انما لو في البرطمان الساقان تحت كده والورق فوق هيقعد معانا فترة أطول. يوم الأربعاء بقى هنعمل رز حباية وحباية، وبيض وسلطة. فهبدأ أول حاجة بالرز، حطيت معلقتين من السمنة بعد، وباخد نص كمية الرز بعد ما غسلتها وهحطها في البوتاجاز لحد ما تتحمر. اهو ده طبقنا اليوم الأربعاء، عبارة عن بيض وبتنجان مقلي ورز وسلطة. أنا بحب أعمل بقى الرز اللي هو حباية وحباية دوت جنب أي أكل بقى كده، من أنواع الرز الحلوة أوي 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 في طعمها، يعني أحلى أنواع الرز. ده البتنجان ده البيض ازود عليه ميه، شايفينه بيض صغير خالص، وهحطه على البوتاجاز يستوي. بعد الرز ما اتحمر بزود عليه بقية كمية الرز تاني، وبشوحه على البوتاجاز، وهزوده ممكن ملح، وعايزين زودوا رشة فلفل اسود بس. هو دي بس مقادير الرز، وقد الرز بزود ميه. رز بقى مفلفل كده وجميل، وما بياخدش وقت على البوتاجاز، كل حاجة بتبقى مستوية فيه. بندوق بقى الرز كده لو محتاج ملح تاني. اعملهم بقى سلطة، اي حاجة عندي بقى. فخرطت بصلة للسلطة كده حتت صغيرة، وهنزود على البصلة ديت بعد ما نخرطها اول حاجة ملح وفلفل اسود، على ما اخرط بقية المكونات. يعني اي حاجة عندي انا بحطها للسلطة، كان عندي طماطم، خيار، فلفل اخضر، آه، عود جرجير. بس دول عندي. عايزين تزودوا توم زودوا. اتعودوا دايما تعملوا سلطة، عشان لو اخدتوا ان انتوا ما تعملوهاش الا كل فين وفين يعني بتنسوها، والعيال بقى ما بتاخدش عليها ان هي تاكل، تتعود ان هي تاكل سلطة او خضار. ما اتعودوا بس ياكلوا الوجبة الأساسية أو جنبها حاجة، يجي بقى الخضار مش عايزين ياكلوه، ما يعرفوش يمدوا ايدهم عليه كده، وبتأثر بقى بالسلب على المناعة والجلد وكل حاجة. فتعودوا دايما ان يبقى تعملوا على طول السلطة. حتى لو ما عندناش وقت ممكن نعمل السلطة مثلا كمية ونحطها في التلاجة، بس ما نحطش عليها اي تتبيلة، وناخد منها بقى ساعة الغدا او الفطار او العشاء، ونزود عليها بقى اللي هي التتبيلة زي الملح والكمون والخل.
والليمون دي ساعة الأكل. أنا حطيت على السلطة ملح وفلفل أسود بس، وبهارات كاري وليمون وخل وزيت. هقلب بقى السلطة مع بعض كلها، كل المكونات مع بعض، وهركنها بقى وهفرغ الرز والبيض والبتنجان. وده كان غدانا ليوم الأربع. أغلبية الأيام اهيت أكلات بسيطة بس تفتح النفس. جينا بقى أهم وجبة عندنا يوم الخميس، عبارة عن لحمة وبامية وشوربة وعيش. يومها بقى قلتلهم اعملوا سندوتشات لحمة كده بالعيش كانت جميلة جدا. أول حاجة جبت ماسورة ودي نص كيلو من اللحمة، وهسلقهم على البوتاجاز في مية مغلية، وحطيت بصلتين ورق لوري وحبهان وكبابة صيني وفلفل اسود حب او حصى. بعد ما اللحمة استوت بقى، وناخد منها حبة شوربة كده حلوين. علشان خاطر البامية، في حلة على البوتاجاز حطيت الشوربة، وانا كنت غسلت البامية وقطعتها وقمعتها واحطها على الشوربة. طريقة البامية دي بتبقى جميلة اوي، ومبتبقاش حامية مبتبقاش حامية زي طريقة البامية التانية اللي هي العادية. هحط البامية وهسيبها تغلي، وهزود عليها عصير ليمون، هزود عليها عصير طماطم، قليت اللحمة حمرتها بقى كده في الطاسة من غير ولا نقطة سمنة ولا زيت. هي اساسا بين انسجة اللحمة بتبقى مليانة دهون. وديت الطشة بتاعت البامية، حمرتها كده في حتة دهن وحبة زيت. وبحمر التوم كده من غير ما يتحرق عشان ما يمررش معايا الاكل. ممكن تزودوه كزبرة ناشفة، بس والله البامية ما كانت محتاجة اي حاجة. بحط بقى البامية كده على الطشة، وبرجع ارجعها تاني في الحلة، وده شكلها بعد ما استوت. وده كان غدانا ليوم الخميس. حطيت ملح وفلفل اسود كده على اللحمة. استغليت بقى الجمعة ان فيه الشوربة، وعملت لهم ملوخية ورز على شوربة اللحمة. دي الملوخية بعد ما اتخرطت. في حلة على البوتاجاز بقى زودت سمنة، وحطيت الرز كله يتشوح. ده طريقة الرز الأبيض، يتشوح كله شوية كده، يشرب من الزبدة اللي في الحلة كلها، ويقعد يتشوح شوية كده ويتحمص عشان يبقى طعمه حلو. يعني ادوله وقته على البوتاجاز، وما بنحطش عليه غير ملح وفلفل اسود بس، وبنزود عليه الشوربة، بس لازم يتحمص شوية على البوتاجاز عشان يبقى طعمه حلو. بزود الشوربة بقى على الرز. نخلي بالنا بقى لو بنزود الشوربة على رز او محشي، ما يبقى فيه كمية دهون، بنزود الشوربة شوية
عشان يبقى صافي المية، يبقى فيه صافي مية كده يسوي الحاجة، متبقاش كلها دهون، الحاجة متستويش. ودي الملوخية بنحطها في الشوربة الأول وبعدين بنعملها الطشة، بفكها كده بالمضرب اللي في ايدي، المضرب اللي هو اليدوي العادي، وعملتلها دقة اللي هي الطشة. في معلقة سمنة بلدي كده أو معلقة من الدهن عشان يدي الملوخية طعم. وده بعد ما اتحمرت هزود عليها الملوخية وبعدين هرجع ارجعها تاني في الحلة. وده منيو الوجبات الاسبوع، يعتبر اكلاتنا اللي احنا اكلناها خلال الاسبوع. يا رب تكون عجبتكم وتقدروا تاخدوا منها فكرة او اتنين، وتقولوا لنا ايه رأيكم في الاكلات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.